شاعر عبد المجيد الشميساوي، شاعر من العراق، يكتب الشعر الشعبي بكل فنونه، لديه المئات من القصائد في الوطن والوجدانيات، ومعظم قصائده في حب أهل البيت عليهم السلام، وحب العراق وطنه الذي لم ولن يفارق قلبه وقلمه. مرحبا بك أيها الشاعر، فتفضل. أخواتي الكريمات، أخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عريف الحفل طلب من عندي سيرتي الذاتية، بس مشاغل العمل ما خلتني أوصلها إليه. أبو أحمد معروف عن الشميساوي نعم، عبد المجيد حاصل على شهادة الدبلوم في مجال النفط، موظف في وزارة النفط العراقية سابقا. أنا من العراق، من بغداد، من بلد المتنبي والجواهري، من بلد مظفر النواب الذي يقول القدس عروس عروبتكم، يخاطب حكام العرب. القدس عروس عروبتكم، فلماذا أدخلتم كل زنات الليل إلى حجرتها ووقفتم تسترقون الصرخ وراء الأبواب لصرخات، وسحبتم كل خناجركم وتلاطختم شرفا وصرختم فيها أن تسكت صولا للعرض، فما أشرفكم أولاد القحبة أن تسكت مختصبا. أولاد القحبة، لست خجولا حين أصارحكم بحقيقتكم، إن لحظيرة خنزير أطهر من أطهركم تتحرك دكة غسل الموتى، أما أنتم فلا تهتز لكم قصد. قصيدتي باللهجة العراقية، وأتمنى مفرداتها توصل لأسماعكم، وكتبتها البارحة على عجالة. البارحة بصفنة الليل ووحشة الغربة وسهرتي البارحة، لملمت كلماتي وكل مفردات بحوض عقل السابحة، وجيت أطرزهن على سماع الأودهم، وجيت أطرزهن على سماع الأودهم، واقتبس شعلة ودادوا من نظرهم، يا نواظركم زلال شلون عذبة ومالحة، من أولوياتي إذا أكسب رضاكم هي ورقة يا نصيب الراضحة. أحب روح التحدي وعندي إصرار، ولا حدثت نفسي بيوم أستسلم، وما دام الجسد متعانق ويا الروح وانهار الغزيرة يدور بيها الدم، أعيش وأظل عايش رغما على الدار، قلبه بالمحبة دائما مفعم. عاهدت الوطن وبساعة التوديع بمحبته وعنفوانه وحجمك متقسم، اظل مرآة اعكس وجهك الوضاح، عزم انت ونجاحي وحافز النقدم. وما دام العمر ما بيه مزح محدود، وما دام العمر ما بيه مزح محدود، وسنين الرحلة يختمها بنهاية، الماضي اللي يمضي هو يلغي النسيان، والجمال اللي بيه ما حطعت برواية. نكد ما يسوى بيه نعيش يا ناس، عرضة نصير للهم والضحايا، يا خي رغما عليك ابتسم ترتاح، تصير انسان وتريح البرايا. اقنع واكتفي ولا تصير طماع، هموم المال كسموم الحياية، تنخر بيك بس من غير آلام، وظل قارون ملك قارون عندك مو كفاية. كنوز الصحة ما تعادلها أموال، وخلل واحد يشيل كل الخلايا، بدوام الصحة إلكم هاي دعواي، وسلامتكم أهم عندي ورضاي. دخلنا مختبر بغربتنا هاي سنين، دخلنا مختبر غربتنا هاي سنين، وتشخص كل شعدنا وبين المضمون. جزى الله القبلنا المد ولنا العون، المصاعب هونوها وسعفوا المهموم. ارث من الاجداد انتقل بالجينات،
اكيد القوم هاي ابناء ذيك القوم الما ينكر الطيب، الما ينكر الطيب بنهجه يبقى يسير ولا يستنكف يظل خادم ومخدوم. خليك ويا ربعك ساعد ويدرى ايد بلا اخت ما تصفق بفد يوم، التواجد والحضور وداعتك يغنيك، حافز للتقارب والعلاقه تقوم. وجزى الله القائمين على التجمع هذا، وشكرا للمساحل هاي كل شي يدوم، وشكرا للمساحل هاي كل شي يدوم.